شو يعني لك ابو سمسمه؟ اوه، هاي بال 78 على ما اعتقد، كنت اغني الست التفات عزيز، تحياتي لها. الاغنية من عندي، هم خليتها انا من عندي، وكان المؤلف عبد الباري العبودي. ما يدري الجمهور انت تغني، صح؟ انا ادري يغني. صوتك حلو، وما تطلع اليوم اذا ما تغني لي هذه الاغنيه، ويلي ويلي سمسمه. هو انا سمعتها من، هي اغنية تراثيه طبعا. من مطرب كان له صوت، ابراهيم العبد الله، اخو رضا العبد الله. المطرب. معروف. لكن مع الاسف يعني ما استمر. يعني يعني ما اسمع، اختفى. إيه. يعني حتى المطرب ذو الصوت الشجي وكان لونه رضا خاص. رضا ايضا هم مع الاسف مقل يعني. استاذ، لا تتهرب من الغناء، تغني لي اياها، تغني لي اياها. فبالنسبه للعاصفه يعني. ابدا ابدا، واحنا هم ندندن وياك، عسى ولعل نعرفها شويه. انا بال 78 بعدني حتى ما جاي الدنيا. الله يعطيك العمر بس انا الطويل إن شاء سامعتها الله. وحبتها يعني، وقلت اليوم الا استمع. هي انا اطلع اصلح عواده، يعني آلة العود، فكل ما تمر من يمي اغني لها، بقول لها: ويلي ويلي سمسمة، اكلي وطعمي سمسمة، يا طير يلي بالسما، خبر عمامي وكل هلي، هلا هلا يا وهب لا. ناثر على القدلة القدرة. ذهب.